تربينا مع بعضنا شكيب وسعاده. قلت له يا شكيب هاي نطلعوا القروان نشريوا شوية مقروط تو رمضان. ونعملوا اذا كان لقينا نعملوا دريس ونروح. هذا عام 81. 81 17 رمضان. 17 رمضان. مسكين ما عندوش علم. احنا دخلنا. دخلونا في جراج. خلي الطبيب يجينا. كرهبة، جابوا لنا كرهبة اخرى. قال لي شنو تبديل الكرهبة؟ قلت له ما باش ما يوقعش مشاكل. بدا يفهم مسكين. احنا نمشيو بوليسيه ورانا، بعد دخلونا باب جانبي في الجامعه. نعم. مكتب الشيخ يحب يكلمك. الشيخ شكون؟ الشيخ راشد. الغنوشي. السلام عليكم. الو، عليكم السلام، ربي يبارك فيك يا سيدي، الحمد لله. هيا كلمة كمل المكالمة. تعدى عليا وضربني بالكاس، الكاس تكسر، هو المشكلة بالكاس تكسر. إيه، عندي جرح في راسي، جبتي كلها حمراء. يرجع يزونا المستشفى. الأغالبة. مستشفى الأغالبة، قسم الجراحة، باش يعملوا الجراحة اللازمة. ما يمشيش، لا ما يمشيش. هو ما يمشيش، حطوه على الكرسي. كرسي ان شاء الله. قدر ربي. عندك كرسي متحرك تحطه عليه؟ يا سيدي شكرا. عزلته على عليكم. لا لا مش مشي. الشيخ لاباس. لا بأس.